السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن حمى الكونغو النسفية. وحمى الكونغو النسفية احنا عرفنا ان في وباء انتشر في أحد الدول العربية الشقيقة العراق، وأدى إلى وفاة حوالي 8 أشخاص حتى وقتنا هذا، وكانت الإصابات حوالي 40 شخص مصاب. طبعا لما يكون في عندنا 40 حالة منهم 8 وفيات، معناها ان في وباء خطير موجود في احد الدول العربية الشقيقة، ولازم كلنا ننتبه ولازم نعرف التشخيص السليم ايه، على اساس ان احنا نتخذ الاجراءات الوقائية، مش في العراق بس، مش في كل محافظات العراق فقط، لا، في كل كمان الدول الخليجية والدول العربية المحيطة بالعراق. طيب ايه هو هذا المرض؟ هذا المرض هو حمى الكونغو النسفية. طيب احنا المفروض ناخد فكرة ايه هي حمى الكونغو النسفية دي اول ما ظهرت سنة 1944، ودي ظهرت في القرم، وبعد كده ابتدت تظهر مرة اخرى سنة 69 في الكونغو. وبالتالي ربطنا الوباء اللي ظهر في القرم والوباء اللي ظهر في الكونغو، لقينا نفس الفيروس هو المسبب للمرض في الحالتين، وبالتالي سمي حمى القرم الكونغو النسفية. طيب معدل الوفيات بيصل من 10% ل 40%. طبعا ده معدل عالي، يعني لو عندك حوالي 100 حالة مصابة، 10% لغاية 40% ممكن يتوفوا من هذا المرض الخطير النسفي. طيب بالنسبة لهذا المرض ده موجود زي ما قلت في القرم ناحية روسيا، وفي نفس الوقت في أفريقيا، وأيضا في الشرق الأوسط موجود عندنا، والبلقان أيضا موجود هذا المرض. هذا المرض ليه علامات أو أعراض. أولا فترة الحضانة هي من أول ما يدخل الفيروس جسم الإنسان، بيقعد حوالي يوم أو 3 أيام، والحد الأقصى ليه حوالي 9 أيام. هو بينتقل عن طريق القراض، وهذا القراض احنا بنسميه القراض زجاجي العينين. فترة الحضانة بعد الاتصال بدم أو أنسجة ملوثة، يعني في متوسطها من 5 أيام ل6 أيام، تبتدي تظهر الأعراض. إيه هي الأعراض؟ حمى، آلام في العضلات، دوخة، آلام في الرقبة، آلام في الظهر، صداع، التهاب في العيون، حساسية ضد الضوء، غثيان، قيء، إسهال، آلام في البطن، التهاب في الحلق. ممكن الشخص يبقى متوتر، مرتبك، تهيج، في بعض الأحيان شعور بالخمول والنعاس، اكتئاب وتراخي. كل هذه الأعراض ممكن تصيب الشخص المصاب، لكن أهم شيء اللي احنا بنركز عليه ظهور طفح جلدي، وأحيانا نزيف من الفم أو من الأنف، أو عن طريق التبول، أو أيضا ممكن يحصل في البراز. طبعا زي ما بنقول الطفح الجلدي بيبين ان في نزيف تحت الجلد. طبعا بنشك ان ممكن يكون في اضطراب في وظائف الكلى، بنعمل وظائف كلى وبنعمل وظائف كبد وبنعمل صورة دم، على اساس ان احنا نتبين حقيقة المرض. بنلاقي فعلا التهابات في الكبد، في بعض الاحيان خلل شديد في وظائف الكلى. بنلاقي ان الشخص حالته ممكن تتدهور في الاسبوع الثاني، او ممكن يتحسن في بداية اليوم التاسع او العاشر من المرض.
زي ما اتفقنا هو بينتقل عن طريق لدغة القراد، والقراد ده حشرة بتنقل المرض من الحيوانات المصابة للحيوانات السليمة، أو أيضا ممكن عن طريق الاتصال المباشر ما بين الحيوان والإنسان عن طريق الدم أو عن طريق الأنسجة بتاعت الحيوانات المصابة أثناء الذبح، أو حتى أثناء ملامسة الأنسجة أو اللحوم بتاعت الحيوانات المصابة. ممكن أيضا الناس اللي هي بتربي حيوانات، عمال زراعيين، جزارين، أيضا الأطباء البيطريين معرضين طبعا معرضين للإصابة. أما انتقال الفيروس من إنسان إلى آخر عن طريق الدم الملوث أو إفرازاته أو أعضائه، ده أساسا ممكن يحصل لو حصل تلوث في المعدات الطبية، أو استخدام إبر، أو استخدام لوازم طبية ملوثة، فممكن حالات نادرة ينتقل من شخص مصاب إلى شخص سليم. عشان نشخص هذا المرض بنعمل اختبار أجسام مضادة إليزا، بنعمل البي سي ار عشان نكتشف الفيروس نفسه، وفي بعض الأحيان بنعمل مزارع فيروسية. طبعا يفضل الاتصال بالمنظمات العالمية زي منظمة الصحة العالمية، بتساعد جدا جدا في ان هي تاخد عينات وتبعتها الولايات المتحدة الأمريكية وتتحلل، ونعرف بالظبط نوع الفيروس، لان احنا طبعا عارفين ان الحمى النسفية دي انواعها كتير، يعني زي حمى الضنك او حمى الوادي المتصدع او ايبولا. كل هذه الفيروسات ممكن تؤدي الى حمى نسفية. طيب بالنسبة للعلاج، الريبافيرين بيجيب نتائج كويسة جدا. في بعض الأحيان بنديه على هيئة أقراص، في بعض الأحيان بنديه حقن وريدية. زي ما قلت لكم القراض الزجاج العين هو اللي بينقل المرض من الحيوان للإنسان، مش عن طريق البعوض. البعوض بينقل أمراض أخرى نسفية، لكن حمى الكونغو النسفية بتنتقل عن طريق القراض. طبعا احنا لينا تجربة في جنوب أفريقيا حصل فيها أيضا المرض، وكان سبب انتشار المرض النعام كان في منتشر فيه، وتم السيطرة على الحالات. ايضا لنا تجارب في الدول العربية ظهر ايضا حمى الكونغو النسفية، ولكن حالات محدودة. طب ازاي ان احنا نحمي او الوقاية من هذا المرض؟ اولا ارتداء ملابس واقية باكمام طويلة وسراويل طويلة، ارتداء ملابس فاتحة اللون عشان نكتشف اي قرادة موجودة على الملابس، استعمال أنواع معتمدة من المبيدات الكيميائية، استعمال نوع معتمد من المواد الطاردة على الجلد والملابس للقراض، فحص الملابس والجلد عشان نكتشف إذا كان عليها قراض ولا لأ. طبعا بنشوف الإدارة البيطرية على أساس إن هي تساعدنا لو في انتشار للقراض في الحيوانات بتاعتنا. بالنسبة أيضا أثناء الذبح لازم نرتدي قفازات وملابس واقية على أساس إن ما يحصل لناش انتقال للفيروس. نعمل حجر صحي على الحيوانات حوالي أسبوعين على أساس إن احنا نبقى مطمنين إن ما يحصلش عدوى. تجنب الاتصال الجسدي المباشر بالمصابين بفيروس حمى الكونغو النسفية. المداومة على غسل الإيدين مهم جدا جدا جدا، ودي من أهم وسائل الحماية. وطبعا لازم زي ما قلت لبس القفازات والملابس الوقية أثناء الذبح أو أثناء التعامل مع الحيوانات. مهم جدا إن ست البيت تاخد بالها إن هي لازم تلبس جوانتي أثناء تقطيع اللحوم في هذه الفترات، خصوصا في المناطق الموبوءة.
وان هي اساسا لما تيجي تطبخ اللحمه تطبخها فتره كافيه لقتل الفيروس. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.